هذا يسمى التزاحم، يعني هذه فضيلة وتلك فضيلة. إذا من مختلف الأدلة استفيد أن هذه الفضيلة مقدمة تقدم، إذا استفيد أن تلك مقدمة تقدم، وإذا استفيد أن أحدهما بالخصوص دون الآخر يحتمل أفضليته على قول مجدد الشيرازي والمرزا النائني وجماعة أيضا يقدم، حتى في اللا اقتضائيات مثل المستحبات كالصلاة أول الوقت أو الزيارة. إذا لا هذا لا هذا كان يخير.